الأمور تحدث يا مدريد، الأمور تحدث ولك، الأمور تحدث، لا تكرهوا شيئا لعله خير لكم. ايه والله يا جماعة، حتى لو هيدا موسم كان سيء إلا أنه لا تكره شيئا لعله خير لك. قسما بالله يا جماعة الأمور شوي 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 عم تطلع شوي شوي. أربلوها ودع خلص، أربلوها عم بيقولوا آخر موسم، آخر موسم، يعطيك العافية خلص. يا جماعة بيريز لما يحط شيء براسه بده يجيبه، شو ما كان بيجيبه. عندك شو هلا كلوب، كلوب هو الخيار الاول، وعندك مورينيو هو بده ريال مدريد، بس لا مورينيو لا، وعندك أليجري كمان بده ريال مدريد، بس كمان لا كله بده ريال مدريد، وعندك ديشامب، ديشامب ممتاز، هيدا ممتاز، هيدا اخذ فرنسا مرتين الى نهائي كاس عالم وحقق بطوله، بس هيدا يا جماعة هيدا عنده خبره كروية اوروبية، هيدا يلي جاب لك Champions League ليفربول ودوري انجليزي ونافس جوارديولا، ويلي هيدا يا جماعة، هيدا اذا راح ريال مدريد مش بس والله كمدرب.